كان يا مكان في قديم الزمان، كان في اثنين اخوان عاشوا مع بعض في بلاد مش بعيدة، بس كل واحد عايش بطريقة ثانية عن اخوه. واحد منهم كان جاد، معه مشروعه الخاص واشتغل بجد، وكان معتقد انه الطريق الوحيد للنجاح في الحياة هو استثمار الوقت في اشياء ملموسة، مثل انه يلاقي وظيفة حلوة او يملك شركة. نشوان كان رجل عملي جدا ويتحمل كل مسؤولياته بشكل جدي، بينما أخوه محمود كان طول الوقت مستمتع بوقته، وغالبا بينشر أشياء على الإنترنت أو يسجل مقاطع فيديو بتلفونه. وكان يشتغل في المشروع اللي يملكه أخوه، ومع ذلك ما كان نشوان مبسوط من محمود، لأنه كان بيظن أنه بيضيع وقته على الإنترنت بدل ما يركز على شغله. أولوياتهما المختلفة كانت دائما سبب في الخلافات. في أحسن الأحوال كانت نظرة نشوان إلى أخوه نظرة استياء، لكن كان يزعل منه ويصح عليه بعض الأحيان، لأنه ببساطة ما قدر يفهم ليش أخوه بيضيع كل هذا الوقت الغالي. زملائي وزميلاتي محققو ومحققات التعايش، إنه نبحث عن الأسباب الجذرية لأي نزاع مهم جدا. هذه الأسباب ممكن ما تكون مرئية ولا واضحة، والكشف عنها يمكن ما بيكون سهل، والعودة للحقائق بتساعدنا أنه نصل للأسباب اللي وراء النزاع. بس الشيء المهم اللي فيك تعرفه انه انت اخي، وانا احبك وخايف على مصلحتك، وانه في الاخير احنا ما لناش غير بعض. وشيك تعرف حاجه، ان انا بين احسدك على ميزه موجوده فيك، انك بتعيش يومك بدون ما تفكر ببكره، بتعيش يومك بشكل جنوني. انت مجنون يا اخي. لما تعرف الأسباب الجذرية للنزاع بين العائلات والمجتمعات وحتى بين الدول وتعالجها، هذه بتكون خطوة أساسية ناحية إصلاح العلاقات وتحويل النزاع إلى فرصة. في حالة نشوان كان محتاج أنه يحمي أخوه، بس في نفس الوقت كان بيحس بالغيرة من قدرة أخوه على التصرف بكل حرية وثقل المسؤولية عليه، وهذا خلاه يتضايق من محمود. خلونا نفكر في الزواج المبكر كمثال. سجلوا هذه المشكلة في الكثير من البلدان في العالم، ومع ذلك ممكن تكون الأسباب الجذرية مختلفة في كل حالة من الحالات. مثلا إذا السبب الجذري في واحدة من الحالات هو فقر الأسر، حيث يصعب على الوالدين إطعام أطفالهم، ويكون تزويج أحد الأطفال هو وسيلة للحصول على المهر وضمان بقاء الأسرة بأكملها. يكون السبب الجذري في حالة ثانية هي الممارسات الثقافية اللي بتشوف أن البنت لازم تتزوج، وذلك مجرد أن يبان جسدها كجسد شخص بالغ، وحتى لو صار هذا في سن 11 سنة. وللتعمق أكثر يمكن نحتاج أن ندور في أسباب الفقر في مجتمع ما، وكيف يمكن التخفيف منه، أو في الأسس التي تقوم عليها هذه الممارسات الثقافية، عشان توجد ممارسات بديلة هدفها حماية الأطفال وسلامتهم. في النزاع بين الأشخاص دائما من المفيد أن نعود إلى ما يثير المشاعر والاحتياجات اللي بنحاول تلبيتها، وأسباب عدم تلبية هذه الاحتياجات. يسمح لنا هذا التحليل بإيجاد طرق للتغيير وتحويل النزاعات بشكل إيجابي. أفضل سيناريو بالطبع هو لما نواجه الأسباب الجذرية مع بعض. شوف، وانا حتى والله شعرت لك بحاجه يا اخي السر. ليش؟ حتى انا احسدك، بس يعني كشويه. شويه؟ لا. ليش؟ لانه يا اخي ابي يحبك اكثر مني، وانت السبب انسان ناجح في عملك، تدخل اي عمل تنجز دغري. يمكن يكون السبب الجذري للصراع قد صار من الماضي البعيد. في الولايات المتحدة الأمريكية مثلا بترجع جذور التمييز ضد السود القائمة اليوم إلى العبودية التي كانت موجودة قبل 150 سنة. وعلى الرغم أننا ما نقدر نغير اللي حصل في الماضي، بس إحنا بالتأكيد نقدر اليوم التفكير في طرق لمعادلة الميزان. عشان كذا لازم نشوف الكيفية اللي بتسبب فيها العبودية اليوم الضرر اقتصاديا وثقافيا واجتماعيا وسياسيا، وإيجاد طريقة للتعويض وسد الفجوات التي خلفتها على مدار 150 سنة فاتت. خلونا الآن نرجع إلى محمود ونشوان. تفضل حساء. شكرا. على فكرة الفيديو كان فظيع جدا، أيوم الصوت كان حاجة قوية ضخمة. نشواء، على فكرة الفيديو رائع جدا، أهنيك. شكرا انك كستني.
يا خبرة ليش ما تزوروش الكافي هذا؟ ايش اللي يمنعكم انكم ما تزوروش؟ ما مرعى وجه حسن قهوة وعيال مواجيد وبنات مواجيد، معانا قهوة رجالي نسائي، هذا الالوان اللي تحبوها بالنكهة اللي تحبوها. يا خبرة تعالوا شربكم على حسابي مالي. كيف حالك يا محمود؟ اوف، حتى أنا اليوم شفت الفيديو عجبك؟ وعارف إنه لقى إقبال كبير بين الناس، الحمد لله. وعارف كمان إن الزبائن الكثير اللي جو زارونا اليوم جاوا بسبب الفيديو اللي سويته. شوف يا محمود، أنا حابب أعتذر لك وأقول لك أنا آسف إذا كانت تصرفاتي قاسية معك في بعض الأحيان. زملائي وزميلاتي محققو ومحققات التعايش، بنتعرض مرات كثيرة لمواقف نحس فيها أن الطرف الثاني فهمنا غلط. شعر كل من محمود ونشوان أنهم أساءوا فهم بعض، ومش من السهل أنه نكسر الحاجز وأنه نكون صادقين لما تستمر هذه المواقف لفترة طويلة. هذا بيحتاج منا شجاعة كبيرة وكمان وقت وجهد مهمين، لأنه كل دقيقة نقضيها في التحقيق في الأسباب الجذرية تقربنا أكثر من إيجاد حلول دائمة. عشان كذا بندعي الجميع زملائي وزميلاتي محققة ومحققات التعايش للبحث بعمق والكشف عن الأسباب الجذرية لأي نزاع، كي نبني مع بعض جسور أخرى نحو المزيد من التعايش في مجتمعاتنا. يلا مع ألف سلامة للجميع، ونتذكر دائما المراقبة، التفكير، التحليل. هكذا نكون محققات ومحققي التعايش.